ممنوع ممنوع. راحه وصلنا. عرفت ولا مش عارف؟ انا عارف بس مش الشلبانين احنا هنقف. مش احمد بيه هتثبت يا احمد بيه. شوف لو حد فوق كده اهوت. ليه كده؟ ارفع فوق. عايز يا حماد. عدي يا راي. ماشي يا ريس. قوم يا كريم قوم يا كريم. نشمع وفتحه ناخد ده ينفع قوي والنهار كمان عايز خلاص عايزين تمشي خلاص صح على حضرتك دكتور فرج عبد العاطي مساعد رئيس حي العجوزه. ممكن تقول لنا الحمله بتاعت النهارده عن ايه؟ الحمله النهارده عن المقاهي اللي بتفتح بالنهار في نهار رمضان ومخالفه طبعا وتضاد بدون ترخيص. الحمله النهارده زي ما انت شفت كده احنا ما ظلمناش حد، لقينا القهوه فعلا بالفعل فاتحه، دخلنا لقينا الناس موجوده وبتشرب شيشه، صدرنا طبعا الكراسي اللي كانت موجوده والشيشه وقفلنا القهاوي اللي انت شفتها ديت والقهاوي اللي احنا عدينا عليها وانت شفتها وكنت متابع معانا ومقفوله ما حدش بيجمع.